شحال خويا الخير هذا؟ هذاك بيوع. بيوعن كاملين. كي دايرة الدعوة هنا؟ مزيانه القضيه؟ ها؟ ها؟ راك عارف الناس ديال السبوع ديال كيجيو يتخداو من. شحال هاد الخير هذا؟ الله فيه 74. 74. نتوما الاخوان شي واحد شي موطار، هانتوما يا هانتوما، الله يبارك. اخوان، انا ما عرفتوش شنو هاد ال pièce هادي، شوف شكال. هانتوما الاخوان، انا ما عرفتهاش، ولكن نتوما تعرفوا احسن مني، فهمتي؟ انا كنوريكم هادشي، السلعة هادي نتوما كتعرفوا. يو السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ ça va؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كنتواجدوا في السوق ديال البرشيد كما كتعرفوا. بارك، هانتوما الاخوان، ها هو السي 50 ديالنا حطيناه. ديما خوت ايوب الحياة abonner. هادشي اللي كاين. اليوم غادي نتواجدوا ان شاء الله، غادي ندخلوا. راكم عارفين كانت الطريق شوية صعيبه، ولكن ما نطولش لكم بزاف. كنت اول ما كتشوفني معك ايوب الحياة، كندير فلوغات مع اسواق اسبوعية وحتى فلوغات طبيعه. المهم ما نطولش لكم بزاف، let's go، نبداو على بركة الله vlog ديالنا. انتم الله يبارك فيه ساش، تبارك الله ما شاء الله. انتم سي الحبش، شحال الثمن ديالهم الواحد؟ نعم. انتم تبارك الله. ها هم ها. الثمن ديالهم السي الحبش؟ 250. 250 الواحد. السوق ديال البرشيد، سولوا غير الحبشي. يا كاين. يجوا عندي. عندنا الواحد وشحال؟ ما شاء الله. شحال هو والو. بيجي. عمرنا. ياكل ما كان خير ان شاء الله، الله يبارك. عطيت 100 درهم. هانتوما الاخوان، الله يبارك. صراحة كاين شوية ما يدار هنايا، حاجة مزيانة صراحة. بان الفتيات، سمحوا لينا على الصداع هذا، الصباط كيعقل نجي جدي. اخوان، صراحة كاين ما يدار شوية. المهم طومي بالنسبة للبنات، هانتوما الله يبارك. شنو داير هنا؟ شنو داير هنا؟ مزيان. شنو اخوان؟ بالنسبة للاثمنه، كل واحد والثمن ديالو، فهمتي؟ ميمكنش ليا يكون يقول لي كلشي. هما الدراري الصغار هنايا، صبيبات صفر، شنو كاين، فهمتي؟ هانتوما الاخوان، واحد الماكينة هنايا ديال القهوه. شو اخوان؟ ما هذا الشيء بريصه صاد القهوة ديالو. نتوما اخوان كاملين اللعيبات، كاين شحال ما يداش، الله يبارك. واحد على المهم اخوان، تنقول لك كنوريكم، جيو نتوما في السوق ديال البرشيد، نتوما تكتشفوا، فهمتي؟ حيت ما يمكنش ليا يقول لي كلشي وانا ما نشري من عنده والو، فهمتيني اخوان؟ هانتوما كاسكاش لل gamer، انا كنوريكم وانتوما سمحوا لي على الصداع هذا. نتوما الاخوان، شي واحد شي موطار، هانتوما يا هانتوما، الله يبارك. هانتوما الاخوان، كاين شي حاجة زوينه، فهمتي؟ شو انا بغيت نضرب عليهم. هانتوما صراحة بالنسبة للاثمنه راكم عارفين، جاكيت الصراحة مليح. هانتوما الاخوان، ناضيه صراحه. هذه اللي بغا فيها واحد 100 درهم مزيان ديال الموطور، فهمتي؟ كاين فاش protège زوينة ديال البرد. كاين عندهم ما يدير الصراحه. هذه شايه، شو اخوان؟ هذه ديال الموطور ديال الدار. دابا كتلبس اي جاكيطه كدي عليها هذه ديال الناس ديال الموطور. شو دا كاش، شو هادشي ديال الدار قدامي، فهمتي؟ هادي شي هما ديال هنا تيركبو هنا، شو تيركبو هنايا. لا صراحة مزيان ناضي. هادوك خصهم السروال ديالهم، فهمتي؟ خصهم هنا وانت ناضي، فهمتي؟ مزيانين قاني غير السيد راه عنده كلشي. هادي شناهي؟ والله ما عرفت شناهي. المهم نتوما تعرفوا في les commentaires. ديال الشجر ما كاملش. هاي ديال هذا منشار ديال الشجر. الله يرحم لك والدين. المهم واحد الليمون، انتم واحد الشينيور. فابور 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 فابور، السميع السميع السميع. Ventouse ديال صحاب النجارة. راه ديال هادي كلمة دابا ديال اليوحم. البومبة ديال الماء. انتم الاخوان الناس ديال الجليجية صوت قليل ما كيديروا هادشي، كيديروا الليمون الاغلبية. الله يبارك. كاين les poignées، كاين شحال من حاجة. ما كاين مشكل. اليوم كاين الشينيورات. انا واش انتم الاخوان، واخا الاخوان الله يبارك ما عندنا اليوم. هذا قال باش ما عندي تشور وقيلا هما. هذا للشينيور وقيلا. شوف شكون ديال هذا disque. ابراهيم ابراهيم قال لك السينما السينما ديال كل كيدير. جات الخير. صور صور ابراهيم وعلي داكشي فيسبوك الدراري ديال فيسبوك. الاخوان من السوق ديال البرشيد حدا الدخلة من اللي حدا هما normalement حدا موالين صحاب البار، مقابل معاك السي ابراهيم. ها انتم الله يبارك عنده واحد ال partenaire كما كتعرفوا بيضاء. ها انتم ما شاء الله، ها انتم السليعه عنده، السليعه عنده فهمتي، داكشي زوين ويتفاهم معاكم في الثمن وداكشي فهمتي. عنده شي لعيبات انا ما عارفين الصراحة، كما كتعرفوا هادشي اللي كاين. هانتوما هاد ال objectif قديم الاخوان، ها هو هاد المقيله. المهم ما نساوش العيالات، هانتوما الاخوان المقيلات هنايا الثمن كل وحده والثمن ديالها فهمتي. كاين 70 كاين 60 فهمتي. هاد اللعيبات هادو الشي هادو ناضيين صراحة ديال الدجاج فهمتي، واعرين. المهم هادو ما شنو الكويرة شنو ناس ديال هاد اللعيبات هادو شنو هما. المهم السوق برشيد متنوع فيه بزاف الحوايج. شنو هما يا الاخوان هذا المهم هادشي كيعرفوا ليا العيالات. اخوان انا ما عرفتوش شنو هو هاد ال pièce هادي، شوف شكال. هانتوما الاخوان انا ما عرفتهاش، ولكن نتوما تعرفوا احسن مني فهمتي. انا كنوريكم هادشي السلعة هادي نتوما كتعرفوا. هما لاخو ديالو وعنده هاد البياسات هادي شوف شكال صراحة هذا عمري شفتو. المهم انا ما عرفتش واش كيقطعوا به، وقيلا داك الجعابي كيقطعوه. هادي هي الخدمة بحال السيدي ديال الجعب، حيت فيه هادشي في شكال هادشي يجيو بحال الموكا يا الاخوان. هانتوما شتو. المهم الناس ديال السوق ديال برشيد اقليم برشيد ها هو شتو راه ماضيه من هنا ديال بصح شتو هاد البلاصة ديال ماضيه. كاين ميدان كاين الكاس اخوان، الكاس اللي مديناش ها هو. المهم الاخوان دابا هنا كنتواجدوا الرحبه ديال السوق ديال برشيد. المهم شوفوا الاشمينه هانتوما الاخوان الله يبارك كاينين الصراحة. شوف هانتوما واحد الحوليات هانتوما الله يعاونو الله يسخر. هانتوما يا شحال الخير؟ الله في 74. 74 تبارك الله. 42. المهم كاين اثنين وكاين الرباع هانتوما يا كاين 42. الله يسخر الأمور. هانتوما الاخوان الله يبارك. هانتوما غيضربك شي عجل. المهم ان مولاه ما كاينش، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. نتوما الاخوان. كاين صراحة كاين. المهم من بعد ما سمان سمان. كدير الدعوة هنا مزيان القضية؟ ها؟ ها؟ راك عارف الناس ديال السبوع ديال كيجيو يتخداو من ياك ولا لا؟ الله يسخر الامور. شحال تقريبا هنا كاع؟ حتى 54. 54 جملة. ها انتم الاخوان، 24 جملة. السلام عليكم. 54. 54. الله يسخر الامور، الله يسخر لك الامور اخويا. شحال خويا الخير هذا؟ ولا بيوع. بيوعن كاملين. المهم كما الشوق قال لي هاد السيد راه مبيوعين كاملين، فهمتش؟ المهم اش يقول لي الثمن، فهمتوني؟ راكم عارفين من حقه هذا ما كان. نشوفوا هذوك المعيزات راهم راه وينو. كت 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 كت. نتوما هاد المعيزات ما جدي ولا ما عرفتش. ما يبانش شغل البرشيد بومبين وصغيور، فهمتي؟ هانتوما كاين كاين كاين. كل انسان تيقول لك الثمن، كاين اللي ما كيقولش لك الثمن، فهمتي؟ الله يسخر على كل واحد الشركة. هادشي اللي كاين.